وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ذكرت في الخطبة الماضية حادثا غريبا لحب سواد بن غزية لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعض التفصيل عنه كالتالي: وعاد سواد بن غزية في هذه المعركة منتصرا وأسر أحد المشاركين وهو خالد بن هشام، وعينه النبي صلى الله عليه وسلم فيما بعد مشرفا على جمع الأموال في معركة خيبر. ويرى البعض أن الحادث أعله منسوب إلى سواد بن عمرو إلى جانب حضرة سواد بن غزية، ولكن يبدو أن ذلك حادث آخر، لأن في كتب التاريخ والسيرة غالبا ما نسب هذا الحدث إلى سواد بن غزية. كتب ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه تفصيلا لهذا الحادث في كتابه سيرة خاتم النبيين، وهو أنه كان 17 من رمضان من العام الثاني للهجرة، ويوم الجمعة الموافق 14 مارس سنة 923 الميلادي. وفي الصباح أقيمت الصلاة أولا وصلى المسلمون في العراء، وبعد ذلك ألقى رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبة في الجهاد، وعندما طلعت الشمس بدأ النبي صلى الله عليه وسلم في تسوية صفوف المسلمين بإشارة سهم. كان أحد الصحابة اسمه سواد واقفا خارج الصف قليلا، فطلب منه النبي صلى الله عليه وسلم أن يتراجع مشيرا بالسهم، ولكن بالمصادفة أصاب خشب السهم بصدره، فقال بجسارة: يا رسول الله، قد بعثك الله بالحق والعدل، ولكنك رميتني بسهم بغير حق، والله لا أنتقم منك. وكان الصحابة مستغربين ما حدث بسواد، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم قال بغاية من اللطف: يا سواد، يمكنك أن تضربني بسهم. ورفع الثوب عن صدره، فتقدم سواد إلى الأمام وقبله، فابتسم رسول الله صلى الله عليه وسلم وسأل: ما هذا يا سواد؟ فقال بصوت رقيق: يا رسول الله، إن العدو أمامنا، ولا ندري هل ننجو من هنا أم لا. فأردت قبل الاستشهاد أن ألمس جسدي بجسدك المبارك. وذكر المصلح الموعود رضي الله عنه واقعة مماثلة قرب وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم،
ليس في غزوة بدر بل عند وفاته. وقال: فلما اقترب وقت وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم جمع أصحابه وقال: انظروا، أنا أيضا بشر مثلكم، ويمكن أن أكون أخطأت في حق أحدكم يوما، وأكون أسأت إلى أحدكم، والآن بدلا من أن أمثل أمام الله تعالى في حال يكون أحدكم مدعيا علي، أقول لكم: إذا تضرر أحدكم مني فعليه أن ينتقم مني في هذا العالم. ونظرا إلى حب الصحابة للنبي صلى الله عليه وسلم، يمكن تقدير ما يكون قد أصاب قلوبهم من رقة وألم نتيجة كلمات الرسول صلى الله عليه وسلم. وهذا ما حدث. غلبتهم الرقة الشديدة وتدفقت الدموع من عيونهم وصعب عليهم الكلام. ولكن قام أحد الصحابة وقال: يا رسول الله، تقول إذا آذيت شخصا فعليه أن ينتقم مني، فأنا أريد أن أنتقم منك. قال النبي صلى الله عليه وسلم: حسنا، أخبرني بسرعة ما الضرر الذي سببته لك. فقال ذلك الصحابي: يا رسول الله، بمناسبة معركة كذا وكذا كنت تسوي الصفوف، فاحتجت إلى التقدم مرورا بصف، وعندما مررت بالصف من أجل التقدم أصابت مرفقك بظهري، واليوم أريد أن أنتقم منك لذلك. وروى الصحابة أننا في ذلك الوقت أخرجنا سيوفنا من غمدها غضبا، وبدأ الدم ينزف من أعيننا. لو لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم بيننا لكنا مزقنا هذا الشخص إربا. ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم أدار ظهره نحوه وقال: خذ بثأرك واضربني بمرفقك بنفس الطريقة. قال: يا رسول الله، ليس بعد، عندما ضربتني بمرفقك كان ظهري عاريا، ولكن ظهرك تحت الثوب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم للصحابة: ارفعوا الثوب عن ظهري لينتقم مني. فلما أزال الصحابة الثوب عن ظهر النبي صلى الله عليه وسلم، تقدم هذا الصحابي بشفاه ترتجف ودموع تنهمر، وقبل ظهر النبي صلى الله عليه وسلم بالحب، وقال: يا رسول الله، أين الانتقام؟ وأين هذا العبد التافه؟ عندما علمت منك أن الوقت الذي مجرد تصوره يهز كياننا قد اقترب، فأردت أن تلمس شفتي ذلك الجسد المبارك الذي جعله الله تعالى مجموعة البركات كلها. لذلك جعلت الإصابة بالمرفق وسيلة لتحقيق هدفي، وأردت تقبيلك مرة أخيرة. قال: يا رسول الله، ما قيمة هذه الإصابة بالمرفق؟ فإننا نفديك بكل ما نملك. إن نفسي اخترعت هذا العذر لتقبيلك. والصحابة الذين كانوا يستعدون لقتل هذا الشخص مستشيطين غضبا بكلامه، عندما رأوا هذا المشهد وعلموا أنه كان يكن في قلبه شيئا آخر، قالوا: غضب كل منا على نفسه.
لماذا لم نحصل على الفرصة لتقبيل حبيبنا؟ जो हमारा हादी और रहनुमा था, यानी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने अपनी ज़िंदगी के हर शोबे में हमारे लिए قال المصلح الموعود رضي الله عنه: كان هذا الإنسان يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم مرشدنا ومرشدنا الذي قدم لنا نموذجا في كل جانب من جوانب حياته، यानी निशान या नारा ولا يمكن العثور على نظيره في أي نبي آخر. आता है कि हज़रत उर्वा ماذا كان شعار الصحابة أو علامتهم أو هتافهم يوم بدر؟ मुहाजिरीन का शियार ورد عن عروة بن زبير رضي الله عنه قال: और कबीला खजरज का शियार, كان شعار المهاجرين يومئذ يا بني عبد الرحمن، का शियार या बनी उबैद, وشعار الخزرج يا بني عبد الله، अपने घुड़सवारों को وشعار الأوس يا بني عبيد الله. रिवायत ये भी है कि इस रोज़ सबसे وسمى رسول الله صلى الله عليه وسلم خيله خيل الله. यानी ए मंसूर मार दो. وقيل في رواية: كان شعار الجميع يومئذ يا منصور أمت. मदीना का शियार وفي رواية: كان شعار الأنصار يوم بدر ये नारा أي علامتهم التي يتعارفون بها في ذلك إذا جاء الليل أو وقع اختلاط أحد. وشعار المهاجرين يومئذ يا بني عبد الرحمن. पहचाना जा सके कि ये अंसारी हैं. इसी तरह मुहाजिरीन मुसलमानों का शियार या नारा या बनी अब्दुर्रहमान था. تعليمات النبي صلى الله عليه وسلم عن الحرب ورد تفصيلها كالتالي: रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान حين سوى النبي صلى الله عليه وسلم الصفوف قال للصحابة: बयान हुई है कि जब रसूल करीम عليكم أن تشنوا الهجوم ما لم آمركم به، तो सहाबा से फरमाया وإذا اقترب منكم العدو ادفعوهم إلى الوراء بالسهام، और अगर दुश्मन तुमसे करीब आ जाए तो उनको तीर لأن إطلاق السهام من بعيد غالبا ما يكون عديم الجدوى والسهام تضيع. साबित होती है. وبالمثل: لا تسحبوا السيوف حتى يقترب العدو كثيرا. उस वक्त तक न सोचना जब तक दुश्मन बिल्कुल करीब ना आ जाए. لقد ذكرت للنبي صلى الله عليه وسلم خطبة ألقاها في الصحابة हजूर وحثهم فيها على الجهاد ونصحهم بالصبر، जिसमें जिहाद की तरगीब दी, كما قال أن الله يذهب الهم والغم بالصبر على المصيبة. मुसीबत के वक्त सब्र करने से وقد ورد تفصيل هذه الخطبة كالتالي: और गमों से निजात. حمد النبي صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को وأثنى عليه ثم قال: तफसील इस तरह बयान हुई है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि أما بعد فإني أحثكم على ما حثكم الله تعالى عليه वसल्लम फरमाया, मैं तुम्हें وأنهاكم عما نهاكم الله عز وجل عنه، और उस चीज से तुम्हें فإن الله تعالى عظيم شأنه मना किया है, يأمر بالحق ويحب الصدق तुम्हें हक का हुक्म देता है, वो सच्चाई को पसंद ويعطي على الخير أهله على منازلهم عنده، बुलंद मुकामात अता फरमाता है. به يذكرون وبه يتفاضلون، وإنكم قد أصبحتم بمنزل من منازل الحق सबको ले जाने की कोशिश करते हैं. لا يقبل الله تعالى فيه من أحد إلا ما ابتغى به وجهه، इसमें अल्लाह ताला वही कबूल करता है जो उसकी रजा के लिए किया जाता है. وإن الصبر في مواطن البأس مما يفرج الله تعالى به الهم गम को दूर कर देता है, وينجي به من الغم، आखिरत में उसके साथ निजात पाओगे. وتدركون به النجاة في الآخرة أي بالصبر. दिखाने के लिए तुम में अल्लाह فيكم نبي الله يحذركم ويأمركم، वो तुम्हें डराता है. فاستحيوا اليوم أن يطلع الله عز وجل على شيء من أمركم يمقتكم عليه، में किसी ऐसी चीज से आगाह हो जो उसकी नाराजगी का सबब बने. فإن الله تعالى يقول: لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم، करो मिन मक्तिकुम, انظروا إلى الذي أمركم به من كتابه وأراكم من آياته وعزكم بعد الذلة. तुम्हारी आपस की नाराजगियों के मुकाबले पर ज्यादा
فاستمسكوا به يرضى به ربكم عنكم. وأبلوا ربكم في هذه المواطن أمرا تستوجب الذي وعدكم به من رحمته ومغفرته، فإن وعده حق وقوله صدق وعقابه شديد. وإنما أنا وأنتم بالله الحي القيوم إليه ألجأنا ظهورنا وبه اعتصمنا وعليه توكلنا وإليه المصير. يغفر الله لنا وللمسلمين. كان النبي صلى الله عليه وسلم قد نهى عن قتل بعض الناس، فعن ذلك يقول سيدنا ابن عباس: إن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأصحابه يومئذ: إني قد عرفت أن رجالا من بني هاشم وغيرهم قد أخرجوا كرها، لا حاجة لهم بقتالنا، فمن لقي منكم أحدا من بني هاشم فلا يقتله، ومن لقي أبا البختري فلا يقتله، ومن لقي العباس بن عبد المطلب عم رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا يقتله، فإنه إنما أخرج مستكرها. قال ابن عباس رضي الله عنه: فقال أبو حذيفة: أنقتل آباءنا وأبناءنا وإخوتنا وعشيرتنا ونترك العباس؟ والله لئن لقيته لألحمنه السيف. قال: فبلغت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لعمر بن الخطاب: يا أبا حفص. قال عمر: والله إنه لأول يوم كناني فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم بأبي حفص. أيضرب وجه عم رسول الله صلى الله عليه وسلم بالسيف؟ فقال عمر: يا رسول الله دعني فلأضرب عنقه بالسيف، فوالله لقد نافق. فكان أبو حذيفة يقول: ما أنا بآمن من تلك الكلمة التي قلت يومئذ ولا أزال منها خائفا، إلا أن تكفرها عني شهادة. فقتل يوم اليمامة شهيدا. يقول سيدنا مرزا بشير أحمد رضي الله عنه: إن النبي صلى الله عليه وسلم قد قال موجها الخطاب إلى الصحابة: إن في جيش الكفار أناسا لم يحضروا المعركة عن طيب خاطرهم، بل قد انضموا إلى الجيش بضغط من سادة قريش، فهم لا يعادوننا شخصيا. وكذلك تجدون في الجيش أناسا قد عاملونا بمكة بإحسان يوم كنا في مصيبة، ومن واجبنا أن نرد جميلهم، فإذا غلب مسلم أحدا من هذه الفئة فلا يؤذيه. ثم ذكر حضرته صلى الله عليه وسلم من القسم الأول سيدنا عباس بن عبد المطلب بوجه خاص، ومن القسم الثاني أبا البختري، ونهى عن قتلهما لأن هؤلاء كانوا يسعون ليفرجوا عن كروب المسلمين، لذا قد نهى عن قتلهم. ولكن الأوضاع أخذت منحى خطيرا لم يسلم فيها أبو البختري من القتل، إلا أمه كان قد اطلع منها قبل أن يلفظ أنفاسه الأخيرة على أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان قد نهى عن قتله. لقد ورد في التاريخ أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل العريش بعده وانشغل في الدعاء، وكان معه سيدنا أبو بكر، وكانت جماعة من الأنصار تحرسه بقيادة سيدنا سعد بن معاذ.
عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم وهو في قبة कमान पहरे पर मुतय्यन थी। हज़रत इब्न अब्बास ने बयान किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और आप बदर के दिन एक बड़े खेमा में थे, कि अल्लाहुम्मा इन्नी अंशुदुका अहदका व वादका अल्लाहुम्मा इन शिअता। اللهم إني أنشدك عهدك ووعدك اللهم إن شئت أن تهلك المسلمين اليوم لم تعبد بعد اليوم. فأخذ أبو بكر بيده فقال حسبك يا رسول الله. तो आज के बाद तेरी इबादत करने वाला कोई ना रहेगा। इतने में हज़रत अबू बकर فقد ألححت على ربك وهو صلى الله عليه وسلم في الدرع. उन्होंने कहा, या रसूल अल्लाह, बस कीजिए, आप فخرج من القبة وهو يقول बहुत इसरार कर लिया है, और आप ज़रा पहने हुए थे, यानी आम सल्लम ज़रा पहने हुए थे। आप खेमे से निकले और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये पढ़ रहे थे, सयुहज़मुल जमअ व युवल्लून سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. وحدثني عمر بن الخطاب قال لما كان يوم بدر نظر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المشركين وهم 1000 وأصحابه 319 رجلا، فاستقبل النبي صلى الله عليه وسلم القبلة ثم مد يديه فجعل يهتف بربه. اللهم أنجز لي ما وعدتني اللهم آت ما وعدتني اللهم إن تهلك هذه العصابة من أهل الإسلام لا تعبد في الأرض. فما زال يهتف بربه مادا يديه مستقبل القبلة حتى سقط رداؤه عن منكبيه. فأتاه أبو بكر فأخذ رداءه فألقاه على منكبيه ثم التزمه من ورائه وقال يا نبي الله كفاك مناشدتك ربك فإنه سينجز لك ما وعدك. فأنزل الله عز وجل إذ تستغيثون ربك فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين. فأمده الله بالملائكة. هذه رواية وردت في صحيح المسلم. وقد سجل حضرة مرزا بشير أحمد هذه الواقعة في كتابه وقال ثم ذهب النبي صلى الله عليه وسلم إلى العريش وعكف على الدعاء. كان سيدنا أبو بكر يرافق النبي صلى الله عليه وسلم بينما كانت جماعة من الأنصار تحت قيادة سعد بن معاذ تحرس العريش. وبعد قليل صعدت في ساحة المعركة ضجة، وتبين أن جند قريش قد شنوا الهجوم العام. كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو الله تعالى في منتهى الرقة مادا يديه ويقول في قلق شديد اللهم إني أنشدك عهدك ووعدك اللهم إن تهلك هذه العصابة من أهل الإسلام لا تعبد في الأرض. أي يا رب أنجز لي ما وعدتني. كان صلى الله عليه وسلم يدعو في كرب شديد، فتارة كان يخر ساجدا وأخرى يدعو قائما،
حتى إن رداءه كان يسقط من منكبيه مرة بعد أخرى. وكان سيدنا أبو بكر يأخذه ويلقيه على منكبيه صلى الله عليه وسلم. وقال علي رضي الله عنه: في أثناء القتال كلما كنت أفكر في النبي صلى الله عليه وسلم كنت أجري إلى عريشه، وكلما أتيته وجدته يبكي ويبتهل ساجدا، وقد سمعته يقول: يا حي يا قيوم، أي يا إله الحي القيوم. وكان أبو بكر الصديق رضي الله عنه حين يراه في هذه الحالة كان يصاب بالقلق، وكان يقول عفويا: يا رسول الله، فداك أبي وأمي، لا تحزن، فإن الله سوف ينجز لك وعده. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم ظل عاكفا على الدعاء والابتهال وفقا للمقولة الفارسية الحقة: من كان أكثر عرفانا كان أكثر خشية. ما هو التوكل؟ يبين حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه هذا الأمر ويقول: قام النبي صلى الله عليه وسلم يوم بدر بتنظيم جيش الصحابة أولا، وأخبرهم بأماكنهم للقتال، وأعطاهم تعليماته عن الحرب، ثم بعد ذلك جلس في عريش قد أعد له يدعو الله تعالى. لم يترك النبي صلى الله عليه وسلم صحابته في المدينة، ولم يأتي إلى بدر وحده ليدعو الله تعالى، بل أخذ صحابته أولا إلى موقع القتال، ثم قام بتنظيمه وآتاهم التعليمات، ثم دخل العريش المعد له ليدعو الله تعالى ويبتهل إليه. هذا هو التوكل الذي يجب أن نعمل به، أي يجب على المرء أن يتخذ جميع الأسباب التي يستطيع أن يتخذها، ويسعى كل ما بوسعه، ثم يعكف على الدعاء، فهذا ما يسمى التوكل. وقال سيدنا المسيح الموعود عليه السلام: كان النبي صلى الله عليه وسلم قد وعد في القرآن الكريم مرارا بالغلبة على الكافرين، ولكن لما بدأ القتال في وقعة بدر التي كانت أول قتال في الإسلام، بدأ النبي صلى الله عليه وسلم في البكاء والدعاء أمام الله تعالى، حتى خرجت من فمه الكلمات التالية: اللهم إن أهلكت هذه العصابة فلن تعبد في الأرض أبدا، أي إلهي إن أهلكت هذه الجماعة التي عددها 313 فقط فلن يعبدك أحد إلى يوم القيامة. ولما سمع أبو بكر رضي الله عنه هذه الكلمات من فم النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا رسول الله، لا تقلق لهذه الدرجة، فإن الله تعالى قد وعدك وعدا مؤكدا بالنصر والفتح. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هذا حق، ولكني أنظر إلى غنى الله تعالى، أي ليس حقا واجبا على الله تعالى أن ينجز وعده في كل حال، إنه تعالى غني عن العالمين، لذا يجب علينا أن نخافه في كل موطن ونكون قلقين كل حين. أخذ النبي صلى الله عليه وسلم نعاس وهو في العريش، فانتبه منه فجأة وقال: أبشر يا أبا بكر، فإن نصر ربك قد أتى. فها هو جبريل قادم آخذا بلجام حصانه وعلى قدميه أثر الغبار. هذه رواية وردت في سيرة ابن هشام. وهناك رواية أخرى أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بشرى لك يا أبا بكر. فهذا جبريل لابسا عمامة صفراء وآخذا بلجام فرسه ما بين السماء والأرض، فإنه لما نزل على الأرض غاب عني بعض الوقت ثم ظهر، وكانت أقدام فرسه مغبرة وهو يقول: لقد دعوت ربك وها قد أتتك نصرته.
أما مشاركة النبي صلى الله عليه وسلم في القتال يوم بدر فقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم جعل في ساحة بدر الزبير بن عوام على الميمنة والمقداد بن عمرو على الميسرة وقيس بن صعصعة على الساقة أي على الرجالة. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقوم بالقيادة العمومية وهو في مقدمة الجيش، فألزم كل صحابة بتعليماته وقال: لا يتقدمن أحدكم ما لم أتقدم، كما أمرهم النبي صلى الله عليه وسلم باستخدام الأسلحة فيما لا بد منه، وقال: ارموا العدو بالنبال إذا صار على مرمى منكم، ووفروا سهامكم ما استطعتم، علما أن قصة دعاء النبي صلى الله عليه وسلم جالسا في العريش كانت قبل بداية القتال العام. أقول ذلك لأن القصة وردت بما يوحي وكأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يشارك في القتال، كلا بل شارك فيه. أما هذا الدعاء الذي بسببه أرسل الله مدد الملائكة فكان قبل القتال العام. على كل حال، قد روى سيدنا علي رضي الله عنه عن المشاركة الفعلية من النبي صلى الله عليه وسلم في معركة بدر، وقال: كنا نلوذ بالنبي صلى الله عليه وسلم يوم بدر، وكان أقرب ما يكون من العدو، وكان أشد المجاهدين قتالا يومئذ. لقد ورد عن نزول قريش ميدان الحرب والمجادلة والخلافات بينهم. لما اطمأن القوم بعثوا عمير بن وهب الجمحي فقالوا: احرز لنا أصحاب محمد. قال: فاستجال بفرسه حول العسكر ثم رجع إليهم فقال: 300 رجل يزيدون قليلا أو ينقصون، ولكن أمهلوني حتى أنظر للقوم كمين أو مدد. قال: فضرب في الوادي حتى أبعد فلم ير شيئا، فرجع إليهم فقال: ما وجدت شيئا، ولكني قد رأيت يا معشر قريش البلايا تحمل المنايا. نواضح يثرب تحمل الموت ناقية، قوم ليس معهم منعة ولا ملجأ إلا سيوفهم، والله ما أرى أن يقتل رجل منهم حتى يقتل رجلا منكم، فإذا أصابوا منكم أعدادهم فما خير العيش بعد ذلك. فرأوا رأيكم، أي قدم رأيه بعد فحص الوضع. فلما سمع حكيم بن حزام ذلك مشى في الناس فأتى عتبة بن ربيعة فقال: يا أبا الوليد، إنك كبير قريش وسيده والمطاع فيها، ترجع بالناس وادفع دية عمرو بن حضرمي. قال: قد فعلت، فأتي ابن الحنظلية أي أبا جهل، لأن اسم والد أبي جهل كان حنظلة. قال أبو جهل: منذ أن رأى عتبة محمدا صلى الله عليه وسلم خاف وجبن. كلا والله لن نرجع حتى يحكم الله بيننا وبين محمد. وقال أبو جهل أيضا: إن عتبة يمنعنا من القتال لعلمه أن المسلمين لنا كمثل لقمة بعير، أي نستطيع أن نقتلهم بسهولة، وإن في المسلمين ابن عتبة أيضا، علما أن ابن عتبة كان قد أسلم من قبل، فلعله لا يريد قتال المسلمين بسبب ابنه. إن ابن عتبة والمشار إليه هو أبو حذيفة الذي كان موجودا في ميدان بدر في صفوف المسلمين.
فلما بلغ عتبة طعن كونه جبانا قال: سوف يعرف هذا الجبان أي أبو جهل من الجبان والخائف. لقد بين مرزا بشير أحمد رضي الله عنه تفصيل هذا الحادث وقال: كان الجيش عندئذ في حالة المواجهة تماما، علما أن الجيوش كانت تحشد للحرب سلفا. كان جيش الكفار قويا، لذا كان النبي صلى الله عليه وسلم في حالة الدعاء. فلما واجه الجيشان وكان القتال على وشك النشوب، وكان النبي صلى الله عليه وسلم أيضا موجودا في ساحة المعركة، كان الجيشان في حالة المواجهة تماما. ولكن من غرائب قدر الله تعالى أن وضع صفوف الجيوش يوحي بأن جيش المسلمين بدا لقريش أكثر، بل ضعف عدده الحقيقي، مما أدى إلى انتشار الذعر في صفوف قريش. أما جيش قريش فقد بدا للمسلمين أقل من عددهم الحقيقي، الأمر الذي بث فيهم روح الحماس أكثر. كان قريش يسعون جاهدين ليعلموا عدد الجيش الإسلامي الحقيقي ليتداركوا القلوب المذعورة. لذا بعثوا عمر بن وهب فجال بفرسه حول جيش المسلمين فيعلم عددهم الحقيقي، فهل وراءهم مدد؟ فجال عمير بفرسه حول جيش المسلمين ورأى في وجوههم جلالا وهيبة وعزيمة وعدم خوف الموت، حتى عاد مذعورا بشدة، فقال مخاطبا قريشا: ما وجدت شيئا، ولكني قد رأيت يا معشر قريش البلايا تحمل المنايا، نوادح يثرب تحمل الموت الناكع. فلما سمع قريش بذلك انتشر فيهم الرعب والاضطراب لدرجة ولى سراقة الذي كان قد جاء بضمان لهم. فلما منعوا الناس من الفرار قال: أرى ما لا ترون. ولما سمع حكيم بن حزام رأي عمير جاء إلى عتبة بن ربيعة مذعورا وقال: يا عتبة، إنك لا تريد أن تقتص من محمد صلى الله عليه وسلم لعمرو بن حضرمي الذي كان حليفك، ألا يمكن أن تدفع نيابة عنه ديته وتعود مع قريش، وبذلك سوف يبقى صيتك الحسن قائما. كان عتبة أيضا مذعورا بنفسه فقال فورا: نعم نعم، أنا راض بذلك. ثم قال: انظروا إلى حكيم بن حزام، إن المسلمين ونحن أقارب على أي حال، هل يستحسن أن يرفع أخ سيفا على أخيه والابن على أبيه؟ اذهبوا إلى أبي الحكم أي أبي جهل وقدموا له هذا الاقتراح. ومن ناحية ثانية ركب عتبة بعيرا وبدأ ينصح الناس من عنده أن القتال ليس جيدا، وعلينا أن نرجع ونترك محمدا وشأنه، فليسوي حسابه مع القبائل الأخرى، فسنتركب النتيجة ونرى رأينا. ثم يعلم أيضا أن قتال المسلمين ليس بأمر هين، لأني أراهم يتحرون الموت، وإن وصفتموني جبانا مع أنني لست جبانا. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وقد رأى عتبة بن ربيعة في القوم على جمل له أحمر، إن يكن في أحد من القوم خير فعند صاحب الجمل الأحمر، إن يطيعوه يرشدوه. ولكن لما جاء حكيم بن حزام إلى أبي جهل وقدم عليه الاقتراح، لم يكن لفرعون الأمة أبي جهل، فقال من فوره تهكما: الآن بدأ عتبة يرى الأقارب أمامه. ثم بعث إلى عامر بن حضرمي
فقال: هذا حليفك يريد أن يرجع بالناس وقد رأيت ثأرك بعينك، فقم فانشد خفرتك ومقتل أخيك. فقام عامر بن حضرمي فاكتشف ثم صرخ وعمراه، أي ليس هناك أحد ليقتص لأخيه. فهذا الصوت قد أشعل في صدور جيش قريش جذوات العداوة، فحميت الحرب ونشبت الحرب الشديدة، وسيأتي بقية التفاصيل لاحقا بإذن الله تعالى. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.